السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بأمر الله في الفيديو ده هنشوف مرمى خفيفة كده لذيذة بأمر الله. فكرتها إن هي هنبدأ من أول تنزيل المكسور وهنبطنها فيلر إن شاء الله، يعني هنمعجنها ونبطنها فيلر، وبعد ما نبطنها فيلر إن شاء الله نسحقها وهنرشها بردك بأمر الله في نفس الفيديو ده. إن شاء الله الفيديو هيعجبكم. نعتمد على بركة الله، ندخل الشغل على طول. العربية جت لنا من عند السمكري زي ما احنا شايفين. بنجيب المكنة بتاعتنا، المكنة التسعة أو المكنة الخمسة، ووضحنا طبعا الخمسة وتسعة يعني إيه، هتلاقيها إن شاء الله في الفيديو عندك في الوصف. بنجيب الصنفرة ال 120 بتاعتنا وبنبدأ اللي احنا ننزل المكسور بتاعنا بصنفرة 120. بنفرد طبعا حرف الدهان عن المكان اللي هنمعجن، ما نخليش المعجون بتاعنا ينزل على بيز او ينزل على ورنيش او طبقات الدهان، والكلام ده وضحناه في الفيديو بتاع شرح تنزيل المكسور. برضك ان شاء الله هسيب لك الفيديو ده في الوصف. هنا احنا فردنا، شلنا اي طبقه دهان فردناها من عند المكان اللي هنمعجن بيه. هنا بننزل بالمعجون بتاعنا، معجون ستوك المعروف اللي هو ال 2K اللي بياخد مصلب. بننزل اول قشره ناعمه جرد زي ما احنا شفنا، علشان خاطر المعجون ينزل في العمق بتاع الصاج ويمسك في الخربشه بتاعه الصنفره اللي احنا عملناها، يكون جامد قوي على الصاج. وبرضك الطليقه الثانيه معانا صغيره هي، ولقطناها وبنفس القشره اللي معانا اللي احنا لقطنا بيها القشره الجرد، فردنا وكفينا بيها القطعه زي ما احنا شايفين. كويس قوي. هي قشره واحده بس، واخد بالك. اهم حاجه تفرد المعجون كويس قوي وانت بتاكله عشان خاطر يطلع اي تنفيس هواء جواه، عشان لما تيجي تمعجن قشره واحده ما تعملكش تنفيس او حاجه. طبعا بنجيب المكنه بتاعتنا التسعه بردك او الخمسه، مفيش مشاكل عادي، عشان خاطر ما ندخلش بصنفره. بنبدا بصنفره 120، وبعد ال 120 220. ما ينفعش نبدا بصنفره اعلى من ال 220، علشان خاطر لو بدانا بصنفره مثلا 320 مش هتشيل الخربشه بتاعه ال 120. فبنخش بال 220 بعد ال 120 علشان خاطر نشيل الخربشه وتقدر ان هي تشيلها. وطبعا بيكون معانا البلوك في جزء او حاجه عايزين اللي احنا نظبطه بالبلوك بايدينا، بتخش بالبلوك مفيش اي مشاكل عادي بال 120. وبعد كده بتخش بالصنفره ال 220 بتاعتك بالمكنه التسعه او الخمسه، مفيش مشاكل، لكن مش بثلاثه عشان الثلاثه مش هتنجزك ومش هتخلصك. تمام. فانت بال 220 زي ما احنا شايفين كده بنصنفر كويس قوي. هنا بال 320 زي ما انت شايف ركبنا الانترفيس او الوسيط بتاعنا على الصنفره، وبال 320 بنطفي بقيه الجزء اللي هيتبطن، علشان خاطر لما نيجي نبطن طبعا يفضل ان الفيلر ينزل على 320، يكون الحرف بتاعه اللي هو هيتفرد على 320. وبعد ما خلصنا جبنا بالبلوك بال 220 او 320، عملنا للسوكه سن زي ما احنا شايفين المعجون قاعد جوه ازاي، جوه حرف المكسور. هنا معانا البرايمر الفيلر بتاعنا، برايمر بمصلب 2K. فيلر سريع او بطيء مفيش مشاكل عادي، اهم حاجه يكون فيلر بمصلب تدي الوش والاثنين والثلاثه بتاعك مفيش مشاكل عادي. زي ما احنا شايفين الحمد لله مرقين، الشغل مظبوط والمعجون محطوط على القد، ولا هو كتير ولا هو قليل زي ما احنا شايفين. وان شاء الله هنشوف دلوقتي بردك مرحله صنفره الفيلر نكمل الظبط بتاعنا والشغل ازاي. زي ما احنا شايفين اهيت ما شاء الله الحمد لله الشغل تمام. هنا مرحله الفيلر. طبعا احنا عارفين في الفيلر قبل ما بنيجي نسحق فيلر بناخد الحروف بتاعتنا بقطعه صنفره 400. بناخد الحروف بتاعتنا اول حاجه قبل ما نيجي نسحق الفيلر، ناخد الحروف بتاعتنا بصنفره صنفره 400 او 320. بعد كده بنخش بالصنفره 400 بالمكنه زي ما احنا شايفين. احنا دخلنا دلوقتي بالمكنه في الاول كده بدون وسيط، مفيش اي مشاكل، في اول وش كده عادي بالصنفره 400 بتاعتك. وزي ما انت شايف احنا بنسحق الفيلر من فوق، ما جيناش على السوكه من تحت، لان في هنا سوكه عايزين اللي احنا نظبطها. احنا طبعا هنمشي تدريج الصنفره. هنا زي ما احنا شايفين بردك القطعه 400 بتاعتنا، بنبدا اللي احنا نشتغل بالبلوك. لو في اللي احنا المكان كان متمعجن قبل كده وان احنا عايزين نوصل لمستوى عالي نظبطه، بتمسك البلوك بتاعك بتظبطه زي ما انت شايف كده بقطعه 400 على البلوك او 320 مفيش مشاكل. اهم حاجه لو هتضرب ال 320 بايدك بالبلوك، بعد منها اتاكد ان انت تضرب بالمكنه بال 400، لانك لو ضربت بال 500 بعد البلوك يعني هتاكل منك صنفره اكتر
واخد بالك، لكن 400 يعني هتشيل لك الخشانه او التمريع بتاعها اكتر، لان زي ما احنا عارفين لو جبنا قرص 320 حطيناه على المكنه وصنفرنا بيه وجبنا نفس القرص صنفرنا بايدينا، اللي بايدينا هيدينا خشانه اعلى من اللي هتديها لنا المكنه. تمام، مع ان الاثنين 320. هنا زي ما احنا شايفين ركبنا الصنفره معانا دلوقتي، الصنفره ال 500 بنصنفر مكان ال 400، ودي صنفره سبونش بناخد بيها الحروف زي ما احنا شايفين. كل ده احنا ما جيناش على السوكه اللي هو الضرر من تحت، هنشوف دلوقتي عشان نظبطه هنعمل فيه ايه بامر الله. هنا بنطفي بقى الاجزاء، حتى الباب اللي ورا فيه شغل في حرف الباب بسيط كده هناخده معانا. هنطفي باقي الجزء بتاعه بالصنفره السبونج بتاعتنا، مفيش مشاكل. وبرضك عند الاكره الاماكن دي مهم جدا اللي هي تطفي بالصنفره الاسفنجيه اللي هي السبونج. هي تقريبا بتعادل يعني صنفره 800 او حاجه يعني. هي ناعمه جدا ما بتسيبش خربشه، يا دوبك بتسيب خربشه لان الورنيش يمسك بس. تمام، وهنا بنطفي الباب بتاعنا بالصنفره 800. تمام، وعايزين ناكد على حاجه، وانت بتسحق باب زي كده ومش هتاخده كله بويه، هتاخد جزء منه بويه، يعني حرف الباب ده هياخد بويه كله ورنيش. حاول حرف الباب اللي هو هياخد بويه تطفيه معاك بردك بالصنفره ال 500. قلل السكنز من عليه شويه علشان خاطر ما يبقاش عليه طبقات دهان كتير. هنا زي ما احنا شايفين السوكه بتاعتنا بناخدها ازاي علشان خاطر نظبطها بعد ما خلصنا الصنفره. هنا بالصنفره ال 800 بتاعتنا بنبدا اللي احنا نطفي بقيه القطعه، وتاخد بردك بقيه الشغل بتاعك بال 800 عادي جدا، مفيش اي مشاكل. ان شاء الله تابع الفيديو بامر الله. في مرحله الرشه بردك هيكون في خطوات مهمه هنتكلم عنها. طبعا بتشيك بايدك وانت شغال. بنيجي بعد كده بننفض مرحله التنفيض. بننفض زي ما احنا شايفين كويس قوي بالهواء وبالفوطه الفايبر بتاعتنا، فوطه ميكرو فايبر، عشان خاطر تشيل لك اي عفر او اي غبره على الشغل وتنفض المزانق، لان انت مش تغسل، انت هتطهر وهتلزق وترش على طول ان شاء الله. زي ما احنا شايفين كده مشينا المطهر الحمد لله، الشغل بفضل الله مظبوط مفيش اي مشاكل. تمام، شايفين احنا لو نفتكر معانا المرحله من الاول، شايفين الصاج اللي كاشف ده، في حته صاج كاشف اهيا وفي بيز كاشف. لو هناخد بالنا الحاجات دي هنتعامل معاها ازاي ان شاء الله، نتعامل معاها دلوقتي. هنشوف دلوقتي بامر الله. خطوه بردك مهمه قوي تنفعك. هنا بنقول السوق يعني ان هي الحمد لله ظبطت معانا. هنا بنطهر، طبعا بيكون معانا منديلين، منديل فيهم طاهر والمنديل الثاني كاف، بنطهر بيه مكان ما طهرنا بالمنديل الاولاني، ودون يعني افضل، يعني ما فيش مشاكل عادي لو طهرت برضك بمنديل واحد وقلبت المنديل او حاجه عادي جدا. وهنا بالتجريع بتاعنا بننفض بضغط هواء اعلى من ضغط الهواء اللي احنا هنرش بيه. تمام، دون ويت اون ويت او طري على طري، دون هتلاقيه في السيستم عندك. باي نظام بقى بيكون هو عباره عن فيلر ولكن خفيف، الميكرون بتاعه ما بيكونش عالي قوي زي الفيلر. بيترش يعني انت بترشه وبعد كده بترش عليه البيز بتاعك، ما يعني عادي جدا ما بتسحقش هو على فكره. ودون احنا بننصح بيه، ده اول وش اللون اللي احنا بننزل بيه، بننصح بالطري على طري دون او الفيلر اللي هو ما بيتسحقش دون، بدل من الرصاص. يعني انت احيانا بيكون معاك عربيه فيها حته معجون مكشفه، فيها حته صاج مكشفه، كلام من ده، بدل ما تديها البيز الرصاصي او كلام من ده، انزل بالويت اون ويت او الطري على طري دون، هتلاقيه في السيستم عندك موجود، اسال المورد بتاعك عنه وتنزل بيه بدل الرصاصي، هيكون اقوى وافضل للصاج وحته المعجون المكشفه. يعني هنا ادينا اول وش بيز. هنا معانا البلندنج بتاعنا او البياندر، بتنزل بيه على المكان اللي هو مش هياخد لون، المكان اللي هياخد ورنيش بس. تمام، بعد ما نزلنا اول وش لون
بتطوق كويس قوي بالتجراء. هنا تاني وش لون، لو ناخد بالنا هنا احنا بعد ما نزلنا بالبلندنج وهو طري بيكون معاك مسدس ثاني للون، معاك مسدس للبلندنج ومسدس للون ومسدس للورنيش، والكلام ده احنا وضحنا اهميته في فيديو من الفيديوهات اللي هي الشورتس دي، هتلاقيه يعني ما بيكونش. وهنا تاني وش لون زي ما احنا شايفين بنعمل ازاي، ما بيكونش فيديو محتاج ان هو فيديو طول، يعني بنعمل له شورت صغير معلومات صغيره كده اهون. فلازم يكون معاك مسدس للبياندر ومسدس للون ومسدس للورنيش. هنا بننزل بالوش العفره بتاعنا بنموه زي ما احنا شايفين كده اهوت. ممكن عادي جدا يعني وطبعا انت خلي بالك انت بتسيب فلاش تايم وقت جفاف ما بين اللوشاش، تمام؟ يعني اللوت والنويت دون بتسيب تقريبا 10 دقائق او ربع ساعه، وبعد كده تنزل باللون والبيس كود بتسيب بردك تقريبا 5 دقائق ما بين كل وش والتاني، ماشي؟ هنا الورنيش بتاعنا الكلير كود، اول وش زي ما احنا شايفين رص ازاي. طبعا انت تاخد القطعتين مع بعض ما يهمكش، سمي الله وخش. اهم حاجه يعني وانت ماشي في الاول توكل على الله، قول بسم الله الرحمن الرحيم. هتخش وانت بترش بالمسدس، هنفرض ان هو دوت الباب اهو، ادي الباب والرفرف، ادي اوله وادي اخره. وانت بترش بالمسدس ما تبداش من هنا من جوه الباب ولا من بره الرفرف، عايزك تطلع بره الباب وبره الرفرف بالمسدس، يعني تيجي كده اهون وتطلع تقوم داخل تاني بالمسدس، ما تجيش تقف هنا اهوت بالمسدس بتاعك عشان ما يعملكش حبل ورنيش، تطلع بره القطعتين وتنزل تاني. طبعا احنا ادينا فلاش تايم ما بين الوشين من 5 ل 10 دقائق، يعني دي المده التقريبيه المعروفه اللي في المنتجات يعني. لازم تسيب المده على فكره عشان ما يحصلش تدبيس او كلام من ده. وبتنزل بتاني وش زي ما احنا بص هنطلع بره الرفرف، بص شفت طلعنا ازاي ودخلنا تاني عشان ما يعملكش تريح عند حرف الرفرف عند الفانوس كده او حاجه. بص هنطلع بره الرفرف ازاي وترجع تخش تاني جوه الشغل تاني، هنروح بردك لغايه الباب، نطلع بره الباب ونرجع نخش تاني بالمسدس. وعلى مهلك خلي يفضل بردك يعني في الورنيش يكون معاك مسدس خاص للورنيش من المسدسات اللي هي سواء في جميع المسدسات، يعني في شركات المسدسات عامله مسدسات مخصصه للبويه ومسدسات مخصصه للورنيش. وان شاء الله يعني سيب لنا في التعليقات الموضوع لو يهمكم نعمل حلقه عن الكلام ده، ان شاء الله نتكلم بقى عن الماركات العالميه ساتا ديفيلبس اواتا الكلام ده، ايه هي مسدسات البويه وايه هي مسدسات الورنيش، وليه في مسدسات للبويه وليه في مسدسات للورنيش الشركات عاملاها، وهل ينفع ارش بدون ودوت او لا. سيب لنا في التعليقات ان شاء الله هنعمل فيديو عن الكلام دوت. بفضل الله تم كده الموضوع تمام. بعد اذنكم يا جدعان، في اخ معانا من الادمن في قلب القناه بيطلب منكم، يعني عايزكم تدعوا له يعني في يعني في وضع هو ربنا العالم بيه، فمحتاج دعواتكم ربنا يعني يشفيه ويشفي كل حد يهمه. وطبعا يعني العمل دون عمل مجموعه مش عمل واحد بس على فكره، عشان يكون عندكم فكره بالموضوع يعني. في ناس كتر الف خيرها بتساهم معانا بالمعلومات، وناس بتساهم معانا بالمونتاج، وناس بتساهم معانا بحاجات، وفي ناس قالت لنا احنا هنساعد لوجه الله وما تجيبش اسامينا خالص في القناه. فبعد اذنكم يا جدعان الدعاء يكون يعني للناس دي جميعا، لان فعلا في ناس كتير معانا في قلب القناه دي بتتعب معانا في قلب الفيديوهات دي، فما تنسوهاش في الدعاء وتدعي لامواتك والامواتنا والاموات الناس اللي بتساهم في القناه وجميع اموات المسلمين. وانت يا ريت لو في اي اقتراح في اي فكره تشاركها معانا برضك لاخواتك، المعلومه تبقى للجميع. معلش ياما في ناس كانت صناعيه بسم الله ما شاء الله، كانت ناس كبيره جدا وضخمه وفي الصنعه وصلت لمستوى عالي جدا، وفي الاخر معلش يعني انا راجل ربنا كرمني بمعلومه هون وبقت صنايعي 100 100، قمت الصبح انا مش موجود في الدنيا خلاص مت، تمام؟ فلما انت تنفع غيرك بالمعلومه حتى اللي بعد كده يقول لك الله يبارك لك او حاجه، وسيرتك في الدنيا تبقى حاجه كويسه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.